السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله. في هذا الفيديو سنعرض لكم عددا من الأخطاء الفاضحة التي ظهرت في إحدى مسلسلات السورية الزمن البرغوث. مسلسل زمن البرغوث هو مسلسل بيئة شامية من إخراج أحمد إبراهيم الأحمد وتأليف محمد الزيد. طبعا تم عرض هذا العمل في عام 2012. مسلسل الزمن البرغوث هو مسلسل بيئة شامية يتناول العمل مرحلة من التاريخ المجتمع السوري فيما بين عام 1915 إلى عام 1926، وهي وقت خروج العثمانيين من دمشق واحتلال الفرنسي لسوريا، ويعرض أحوال المجتمع السوري حينها إلى قيام الثورة السورية الكبرى وقصة أهالي حارة العياش الذين يحبون ركوب الخيل والفروسية، طبعا بمشاركة نخبة من الممثلين السوريين مثل رشيد عساف وأيمن زيدان وسلوم حداد ومهيار خضور وصباح الجزائري، وأيضا إلى قائمة لا تنتهي من نخب الفنانين. أعزائي المشاهدين، أحيطكم علما بأن ذكري لهذه الأخطاء ليس تقليل من قيمة العمل أو الفنانين، بل من باب الترفية، وأيضا من أجل أن تقوموا بإعادة مشاهدة هذا العمل الرائع مرات ومرات. قبل البدء ضع إعجابك على الفيديو واشتراكك في القناة، سأكون لكم من الشاكرين إن شاء الله. خطأ الأول في هذا المشهد، وتحديدا عندما المختار أبو وضاح طلب من ديبو بأن يبلغ عضوات الحارة أن يأتوا إليه بعد صلاة العصر، وأيضا في نفس المشهد نراه يقول لديبو بأن يبلغهم بأننا سوف نذهب إلى منزل أبو عبدو من أجل أن نبارك له لأنه أصبح شيخ الكار. ديبو، أمور مختار، الله يرضى عليك بتبلغ لي كل عضوات الحارة يجوا لعندي بعد صلاة العصر. بلغ كبارية الحارة انه بعد صلاة العشاء بدنا نروح نبارك لأبو عبدو بمشيخة الكار. ولكن هنا عندما يأتي ديبو من أجل أن يبلغ الناس بما أخبره المختار، نراه يخطئ في الكلام، وهذا يعتبر من الأخطاء الفاضحة. مرحبا عمي أبو فخري. أهلين ديبو. بيسلم عليك المختار، بيقول لك إنه بعد العشاء رح يروح هو وأهل الحارة لعند أبو عبدو ليبارك له بمشيخة الكار، والتجمع بعد صلاة العشاء بعد صلاة العشاء عند المختار المضافي بقى مشان تجي على المباركة. خطأ الثاني في هذا المشهد، وتحديدا عندما عضوات الحارة اجتمعوا في مضافة عند مختار أبو وضاح، نلاحظ أن أبو صلاح كان موجود بينهم، ولكن عندما يتغير المشهد نلاحظ أن أبو صلاح كان جالسا أمام الدكان خلف أبو صفوان، وعندما تعود المشهد نلاحظ أنهم يتناقشون حول موضوع أبو شومان وتحسين، وأبو صلاح ما زال موجودا، وهذا يعتبر من الأخطاء الفاضحة. بارك والله، ان شاء الله الف مبروك. يا ابو شومان، احكي لنا قصة خناقتك مع تحسين. يعني لسه كثير في وقت ليأذن المغرب؟ مو مطول ابو نجيب، مو مطول. شو بالظاهر ابو نجيب صايم يعني اليوم؟ يعني شو بكون يعني؟ يتركوا يعني؟ لك شو يتركوا؟ حتى لو كان غريب ابو شومان بخلصه بدافع عنه لك. خطأ الثالث في هذا المشهد، وتحديدا بعدما العقيد أبو أدهم جرح يد أبو شرار أو بما يسمى تحسين العياش، نراه أتى إلى أبو حجر وأبو شالوش من أجل الإقامة عندهم، ولكن أثناء النقاش بين أبو شالوش وتحسين نرى ظهور المايك بشكل واضح وتام في زاوية العمود، وهذا يعتبر من الأخطاء الفاضحة لأن الأمر كان يتطلب مزيد من التدقيق. أنا كان بدي منكم تاخذوا الشبرية تبعه، تعرف إذا أخذناها منه بيوطى راسه طول عمره. شو هالشغلة دخيلك؟ خطأ الرابع في هذا المشهد، وتحديدا بعدما تم سرق أموال وذهب أبو نجيب، ولكن أعزائي المشاهدين إذ دققتم المزيد من المشاهدة نلاحظ أن أبو نجيب يشكي أمره للمخفر، ويقول أن كان عدد الأموال المسروقة 50 ليرة ذهبيا و3 مجيديات و13 برغوث، ولكن بعد قليل نراه أنه يقول 14 برغوثا. 50 ذهبية يا سيدي،
و3 مشهديات و14 مرغوط و14 مرغوط و14 مرغوط. الله وكيلنا. 30 سنة صار لعبة على روحاني لحتى جمعت 50 دهمة و4 مشهديات و13 مرغوط 13 مرغوط 13 مرغوط. الله وكيلنا. وإما عندما كان أبو شالوش يقوم بعد الأموال نراه يقول 15 برغوثا، وهذا يعتبر من الأخطاء الفاضحة. 48 49 وهي 50 صاروا 50 ذهبي و4 مجيديات و15 برغوث و15 برغوث و15 برغوث. خطأ الخامس في هذا المشهد، وتحديدا عندما كان أبو محمد وزوجته نائمين عند ابنتهم الصغيرة، طبعا من أجل حراستها لأنها كانت تعاني من شدة المرض الصفار. حينها نلاحظ أنه قد تبين لنا أن أم محمد كانت لابسة بنطلون جينز، وعلما أن في تلك الزمن لم تكن توجد أقمشة الجينز، وهذا يعتبر من الأخطاء الفاضحة. خطأ السادس في هذا المشهد، وتحديدا عندما كانت الدايديبة تبلغ أم خيرو بأن أم وضاح وافقت على أن تأتي إلى حمام النساء من أجل الاستحمام، ولكن ما حدث في الأمر بأن دايديبة تقول على لسان أم وضاح بأن ستأتي إلى حمام هي وابنتها سعاد، وعلما أن ابنة أم وضاح اسمها سميحة وليست سعاد، بل سعاد هي ابنة أم خيرو، وهذا يعتبر من الأخطاء الفاضحة. وأم وضاح بتسلم عليكي وبتقلك إنه قبلت عزيمتك على الحمام هي وبنتها سعاد، هي وبنتها سعاد، هي وبنتها سعاد. الله يبشرك بالخير على هالخبرية. خطأ السابع في هذا المشهد، وتحديدا عندما قام تحسين بسرقة الذهب ومجوهرات أم أدهم، ولكن بعد أن عادت أم أدهم إلى المنزل تبين لنا بأن تحسين قام بسرق جميع الذهب والمجوهرات، ولكن بعد عدة مشاهد وتحديدا أثناء النوم بين أم أدهم وأبو أدهم نلاحظ على يدها بأنها لابسة على يدها نفس الصيغ المسروقة، وهذا يعتبر من الأخطاء الفاضحة. يبعت لي حمل هلا ما نمت. قبل الختام ضع إعجابك على الفيديو واشتراكك في القناة، سأكون لكم من الشاكرين إن شاء الله. دمتم في أمان الله وسلام.